وقعدت ان انا اقول الحقيقه مهما كانت، علشان ده هو اللي كان الاتفاق ما بيني وما بينه. تعالوا مع بعض اقول لكم ايه حكايه الاوردر دوت، وايه اللي موجود فيه، وايه الوعد اللي انا وعدته له، علشان خاطر نبقى على نور. لايك وشير بقى. ومعاكي رشا الغفير. اللي قدامكم ده اوردر انا كنت متخيله انه يقعد 3 4 ايام عشان يجي، الا اني اتفاجئت انه تاني يوم من طلب الاوردر كان عندي. زي ما انتم شايفين كده. تعالوا احكي لكم قصه الاوردر ده. بداية ده حد كان عامل مشروع محافظ وبورتفات وحاجات زي كده، مشغولات جلد طبيعي، وبقاله فترة طويلة جدا بيعافر علشان المشروع يوصل للنور، بس للأسف مش عارف. وكل ما يكلم حد من الناس المشاهير يطلبوا منه مبالغ كبيرة جدا. فأنا وعدته إن الحاجة لو عجبتني أنا هطلع وأقول رأيي فيها بكل صراحة، ولو ما عجبتنيش أنا مش هطلع الفيديو وللنور. وطالما الفيديو طلع للنور يا جماعه، يبقى انتوا زي ما انتم شايفين كده الحاجه فعلا عجبتني. اول حاجه، ده بورتوفيه عملته لبنوتي رؤيه، وخليته كتب عليه جمله عجبتني جدا. التقفيله زي ما انتم شايفين، وعجبني من التقسيمه بتاعته. الفرش بتاعه حلو جدا جدا، والخامه كمان جلد طبيعي 100%. وكتبت لها عليه جمله انار الله دربك. ودي بقى حاجه تانية برضو، كانت محفظه جلد، وطلب مني قال لي لو انت محتاجه تكتبي عليها اي جمله قولي لي. وفعلا خليته كتب عليها جمله، ودي عملتها لابني محمد حبيب قلبي الكبير. ودايما محمد مسجلها عندي على التليفون، وفي كل حاجه مسميها نور عيني، فطلبت منه ان هو يكتب لي عليها جمله نور عيني. وزي ما انتم شايفين كده الحاجات كلها جلد طبيعي يا جماعه، هاند ميد، وتقفيلها حلو جدا، وكمان خامتها عاليه جدا، تنفع تعملوها هديه. زي ما انتم شايفين كده، هديه نجاح، هديه لحد بتحبوه، تكتبوا عليها اي جمله انتوا عايزينها زي ما انتم شايفين. نيجي بقى لتالت واحده، ودي كانت ليا انا شخصيا لاستخدامي الشخصي. زي ما انتم شايفين كان عاجبني جدا. طبعا الالوان دي انا اللي اخترتها، في الوان كتير انتوا اللي بتحددوها وتختاروها. دي انا كانت لاستخدامي الشخصي، وعجبني جدا تقسيمتها اللي بتناسب احتياجاتي انا كرشا. وزي ما انتم شايفين برضو الحاجه بتاعتها خامه عاليه جدا، يعني تعيش معاكي فتره طويله جدا، لان زي ما اتفقت معاكي ده جلد طبيعي 100%. طبعا معموله باحترافيه شديده زي ما انتم شايفين، وتعيش معاكي عمر طويل. بالمناسبه في اشكال كتير والوان كتير، وانتوا اللي بتحددوا على حسب ما انتوا عايزينه، على حسب ما تناسب ذوقكم. وعايزه اقول لكم ان ده فعلا توقيت مناسب ان انتوا تقدروا تقدموا الحاجه دي كهديه. طبعا كل سنه وانتم طيبين، دي مواسم امتحانات ونجاح، هديه قيمه جدا لو قدمتوها لحد بتحبوه. ده غير ان انتوا هتقفوا جنب حد بادئ جديد وعايز يوصل ويطلع للنور، بدل ما يحبط وييأس ويوقف المشروع بتاعه. هحط لكم كل التفاصيل في اول تعليق ان شاء الله. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير.